هاني من داخل البطاطا خامجة. شفت هاي البطاطا العادية متاعنا، هذه البطاطا العادية. ها وين ولي المستهلك يشري الكيلو هذا بدينار ودينار و500 خير له من اللي باش يشري كيلو من البطاطا الخشينه هذه ب 2000 وب 2500. تساعدوا، هذه خير. كان باش تواصل على الطريقة هذه نستغنيو عليها البطاطا وتولي ازمة باش تكثر. الازمة في المستقبل باش تكون اكبر من هكايا في البطاطا هذه. يا وليد عمي، ال partie اللي تشوف فيها كانت تجيب presque تجيب نتاع moyenne نتاع 80 90 صندوق. هذه السنة المحروثه، البقعة هذه السنة presque نحينا منها 14 صندوق. شوف l'espace هذه الكل، يعني في حال ça va pas حتى تعرف على الحيط هاك تشوف فيها. السنة ما لا رك لا مكروه. هذه الفحال البطاطا الخامجه، ها مازلنا يا ربي لا مال عليك هذيك. ها شفتها وين وصلت بينا الحالة سنة حالة. لا شفت هذا الفحل متاع البطاطا متاع سنة.